اهلا وسهلا الغزاله ديالي، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معايا في فيديو جديد من الفيديوهات اللي كتعجبكم بزاف، وان شاء الله فيديو غادي يكون مليء بالافكار، خاصه اللي عندهم علاقه بالحمام، الديكور ديالو، التزيين ديالو، هكا لمسات راقيه ان شاء الله كيفاش تعملوه. المهم ما نطولش عليكم، غادي ندوزو مباشره نبداو الفيديو ديالنا. فغادي ندوز نحلو، غادي نوري لكم. المهم هذه كندره شامله، ولكن الاهم ماشي هو المساحه ديالو، ولكن هما الافكار ديال الديكور، ديال التغييرات بلمسات زوينه بزاف، وكما قلت لكم راقيه هو الاهم. وغادي ندوزو نبداو شويه بشويه. المهم هنا البنات، اول بلاصه غادي نبداو بها واللي هو هاد الجهه هادي ديال الباب ديال مدخل الحمام. كيفاش شفتوا حاولت نشعل الضوء لان اليوم كاين الشتا وكاين شويه تاع الضبابه باش تكون شويه الاضاءه واضحه. المهم بالنسبه لباب الحمام دايره فوق منه هاد العلاقه هذه اللي كتبان لكم هنايا، هذه علاقه اللي كديري فيها الفوطات البنوارات. المهم انا حيدتهم هنايا مؤقتا على التصوير باش زوينه هاد العلاقه هذه، ما كتقبيليها، ما كتخسري الباب ما حتى حاجه. هذه كتجي كتحطها غير فوق الباب يعني زوينه بزاف. يعني هذه دايره تقريبا في كاع الغرف ديال الدار، كتنفع، وتقريبا كانت دايره شي $2 يعني ما غاليينش بحال هاد النوع هادو، فكنصحكم بهم البنات. هنا مباشره حداها دايره هاد الطابلو هذا مكتوبه فيه ريلاكس، هذا انا اللي صايبته وسبق لي وشاركت معكم فيديو خاص كيفاش صوبته. كما شفتوا كيجي انيق جدا بهاد الحروف، هذا الريلاكس هكا يعني الريلاكس كلمه اللي عندها علاقه بالحمام والاسترخاء والراحه. مهم غادي نجيو دابا غادي نهبطوا مباشره. غادي يبان لكم هنايا هذا هو لافابو الاول. هاد الفانيتي هذه عندي شويه كبيره، فغادي نوريكم كيفاش حاولت نستغلها. دابا ماشي ضروري تكون يعني بهذا الحجم هذا، ولكن يعني واخا تكون عندكم غير صغيره غادي نعطيكم انا غير الافكار، واكيد كل سيده كتبدع بطريقتها. المهم دايره هاد البلاطوات هادو ديال الدجاج اللي ولاو دابا هما اللي دارجين على الموضه، كيجيو زوينين بزاف في الحمامات. وماشي ضروري تقدري تاخدي غير بلاطو قديم وتصبغيه، ولا ديري تركبي عليه دجاجه وديري هاد الفكره هادي. هاد القريعات هادو كيجي فيهم ستيل ان وحده ما خاصها تشبه لوحده، وحده طويله وحده غليوضه وحده رقيقه. هادو كيجيو زوينين هكا باش ديري فيهم اي حاجه عندها علاقه بالتنظيف الشخصي. المهم هاد القريعه هادي غادي نشرح لكم كل حاجه مهم دابا بالتفصيل. هادو القريعات اللي كيتباعوا كديري فيهم الزيت وكديري فيهم لاصوص وهذا. فانا حاولت نستغلها ودرت فيها هاد الماوت واش، هذا يعني الماء اللي كنظفوا به الفم. فهكا جا منظر يعني ديالو زوين بزاف، حسن ما تبقاي حاطه ديك القرعه هكا كبيره. وهنايا درت حدا واحد الكويس، هادو كويسات تاع يعني ديال لي فيغين ديال التحليات. كان عندي واحد السيريب، كان عندي هذا صغيور، فخديت واحد منهم وحطيته حداه. يعني كتهزي غير القياس وكتشلي به يعني الفم ديالك. هذه دايره فيها هاد لي سوا دونتير ولا هاد لي فلوس هادو، ومرا اكيد كتعرفوهم. وحده دايره فيها الدوائر هادو ديال القطن، وحده دايره فيها الكوطونتيج. وانتما كيفاش كيجي هاد يعني كتجي هاد الحطه هكا كتجي زوينه بزاف. يعني تقدروا ديروا فيهم شحال من حاجه وحاجه، كديروا فيهم مقص الطفران، يعني ديروا فيهم المقص العادي، يعني عطا الله افكار. وهاد دابا هاد لي بونبونيير ولا هاد القريعات الزاج راه كاينين دابا اللي كيديروا فيهم لي بونبون داكشي، راه هما تقدروا تخدموا بهم، ماشي ضروري يكونوا يعني وحدين خاصين بالحمام. المهم كيجي حداها مباشره كاين اللافابو الاول. هنايا كاين ما بين اللافابو الاول واللافابو الثاني، المهم هذا هو ديالي والثاني ديال راجلي. غادي نوريكم شنو دايره وسط منهم. المهم هنا يجي حدا الوسط فين كاين، المهم عندي هنا واحد البريز. هذا عاوتاني دايره فيه هذه ديال الزاج هكا، هذه شويه غليظه على الاخرى. هذه دايره فيها الديكور هذا او هذا السيت هذا اللي ديال الصابون، هكا الصابون الليكيد، ودايره الصابون العادي، وهذه ديال البروس. هادو حتى هما انا اللي كنت صايبتهم وشاركتهم معكم، كنت دايره فيهم البلاطو ديالهم الديكور الشماع وشحال من حاجه وحاجه. المهم البنات اللي كنتو باقي ما شفتوش الفكره ديال هاد البلاطو هذا، غادي نحاول نخلي لكم الرابط ديالو حتى هو في صندوق الوصف باش تشوفوا وتاخذوا فكره. يعني كيجيو رائعين. دابا راه هادي تقريبا طالعه في عام ونص ولا عامين باش صايبتهم، هانتوما كيفاش باقين زوين الشكل ديالهم. غادي نجيو، المهم هذا لافابو كما قلنا. غادي نجيو لهذا الكوان هذا، جيت هنا حتى لقنت وكنت خديت هادو دابا راه خارجين فيهم موديلات بزاف. انا عندي واحد الموديل اخر في الحمام ديال وليداتي. المهم هذا باش عجبني داخل فيه الكري، لان غادي يبان لكم التيم اللي دايره في الحمام هو الكري، البيض والاحمر والنوار، هادو هما 4 الالوان اللي لعبه عليهم. المهم خديت هاد الفيطات هادو ما كنمسحوا بهم ما والو، خداهم غير ديكور وخديتهم رخاصين. كنت خديتهم من ايكيا غير 4 ب$2، يعني 4 بشي 15 درهم، يعني رخاص هكاك. علاش حاولت نصبنهم درتهم خاصين غير بالديكور.
فمهم هادو غير عقيقات ديال اليد، هانتوما يبانوا لكم هادو العقيق ديال اليد. المهم خديت جوج شكيلات وحاولت نحزم بهم الفوطات ديالي على هاد الشكل هذا. هادو تقدروا تحطوهم يعني هكا وحده فوق وحده غير في جيج نياب ولا في شي طبيصيل هكا في شي طبق. هانتوما كيفاش كيجيو راقين جدا جدا. المهم هنا البنات حاولت نبعد شويه باش نهضر لكم على المرايه وعلى بعض الافكار ديال الديكور ديالها اللي تقدروا ديروهم يعني بنفوسكم. المهم انا المرايه عندي كبيره يعني شاده من هنا كما شفتوا حتى للراس الاخر ديال الحيط. في الاول كانت سامبل بزاف ما كان فيها لا ديكور لا حتى حاجه، ففكرنا كيفاش نعملوا تغييرات. خدينا يعني كاينين هاد العواد هادو اللي كيبان لكم دايرين بها الكادر، كاين اللي فيهم اللي كيكونوا غلاظ، كاين اللي متوسطين، كاين اللي رقاق. فاحنا خدينا اللي رقاق وحتى الزواقه اللي فيهم شويه سامبل. خدينا مع الفيرني النوار وخدينا الكولا تاع العود اكيد. صافي صبغناهم ولصقنا عليهم يعني دورنا كامله المرايه ديالنا بهذا الكادر هذا. وبالنسبه للجنب حاولت كيفاش ندخلها. المهم الا بان لكم البنات اللي متبعيني شحال هادي في داري القديمه كنت واخده حجيرات هكا غير كيجيو كيلصقوا، ولا ما عبقوش عجبوك راه كتحيديهم. كنت مدوره عليهم على المرايه كامله الجناب ديالها. وهاد المره خديت هاد الفراشات هادو كنت خديهم مواقع يعني اونلاين في امازون في بانغود عطال المواقع، وكاين اللي فيهم الورده. المهم انا خديت هادو الفراشه وكتجي فيهم الكولا اللور غير كتلصقيها ما كتبقايش بغيهم كتهيدهم بحال السكوتش. صافي وجيت درتهم بحال هكا. المهم كما شفتوا ومره كيجيو باكيه فيها تقريبا شي 30 وحده. المهم انا اكتفيت درت غير هكا من الكبير للصغير وجات ديكور هكا عن بعد. وهنايا مباشره فوق الكرسي يعني ديال الطواليت يعني بقى عندي هذا الحويط هذا شويه خاوي، ففكرت قلت ندير فيه هذا الفاز هذا فاز ديال الميطال اللي تا هو في النوار اللي سبقيه شفتو عندي شحال من مره ومره. هذا كينفعني وكيعجبني بزاف لانه بعض المرات كنجي كندخل فيه حجيرات هكا في هذا الوسط هاد الوريدات كيطلعوا لي في راسي كنطيرهم. يعني هاد الحجره صراحه كتقدري كاينين افكار بزاف كيفاش تقدري تستعمليهم. المهم جا بحال هكا طلعته هكا شويه الفوق ومباشره فوق الكرسي. كيبقى هاد البلاصه هادي بالنسبه للبنات اللي كيسولوني انتصار علاش كدير الديكورات الفوق. راه نقدر ندير الديكورات الفوق لان اصلا ما كاين والو هنايا. هنا كيسحب لهم ان كاينه هذيك ديال لاشاس في كندا وامريكا. راه لاشاس راه هي هذه يعني كتكون في الجنب ماشي الفوق. المهم هذه كملاحظه باش ما تبقاوش تسولوني علاش كدير الديكورات الفوق. يعني راه هادو راه ما كيديروا حتى مشكل، واخا ندير اللي درت ما كاينش المشكل لان هذه راه كاينه في الجنب عندنا. المهم درت هنا بلاطو في النوار سامبل، درت فوق منه هاد القريعات ديال الدزاج اللي كيجيو فيها هاد الورد يابس كيطلق الريحه، ودرت فيها هاد العويدات هادو النيت اللي كتقدري بعض المرات تقطري عليهم هذوك الزيوت الاساسيه وكيطلقوا الريحه تما في الطواليت. المهم طاحت ليا الديكور هذا الوريده ديالي كنت حاطه هنايا. صافي درت هاد الكريكبات هادو في الحمر هذا باش تماشي لي مع كما قلت لكم نفس اللون. وهنا الساشيات هادو اللي كيتباعوا ديال الورد المجفف كيعجبوني بزاف هكا يجيو في ديكورات الحمام. صافي هادشي اللي درت تقريبا. فمهم دابا بعد باش تشوفوا هادشي كلشي اللي هضرت لكم عليه. المهم هذاك هو الجهه الديكور اللي دايره لهيها، هي المرايه ولافابو. تقريبا راه هضرت لكم على كلشي الديكورات ولي بلاطو وداكشي اللي حاطه. صافي هنا كيجي لتحت مباشره كل لافابو. المهم انا جيت راجلي كل واحد عنده البلاكارات ديالو اللي كيحط فيهم سلات والمسائل الشخصيه ديال كل واحد، لي كريم وشامبوانات وداكشي. وهنايا في الارض ضروري لان الزليج كما شفتوا الزليج عندي اصلا في القرونه مغلوق. دايره مع هاد الطابيات هادو تقريبا ندوزوا لي اكثر من عامين صدقوا لي علم زويناتهم زوينين. هادو كنت خديتهم من ايكيا عندي تقريبا في كاع الحمامات. المهم كل واحد دايره على البرد يعني كتدخلي كل واحد دايره ليه الطابي ديالو ولهيها فوق يعني لجنب الكرسي دايره الطابي شويه مختلفه يعني حتى هي في الكري. المهم هذاك هو غير هذيك الرشيمه اللي مختلفه. هنا دايره هاد ديال البابي جينيك. مهم هكا كدير يعني العماره والميزان اللي ما كيخطانيش كنعبر راسي 700 مره في النهار. المهم شحال ما تزاد من كيلو شحال ما نقص من كيلو. وجا هكا مباشره جاي هاد العلاقه هذه كبيره ديال الفوطات اللي حاولت كندير فيها هكا فوطات سامبل. المهم كل مره كندير الكري. المهم كنحاول نلعب على نفس اللوان الكري الابيض النوار. المهم هاد المره درت هاد البويض هادو عزازين عليا دوك كان جابتهم ليا ماما كادو. المهم هانتوما درت جويجات طوال والفوق منهم هادو كيبقاو غير ديكور يعني هادو ما كنستعملوهمش. هادو حتى هما هكا ربطتهم هكا بواحد العقيق هكا كيجي من الجنب. صافي كيجيو غير هابطين هكا ديكور، خاصه مثلا كيجيو عندكم ضياف ولا هذا راه كتقدروا ديروها كي كفكره.
وصافي كان هذا فيما يخص الفوطات. وعندي افكار بزاف بزاف على الديكور وكيفاش تعملوا الفوطات ولا المنادل وداكشي. المهم غادي نحاول ندير لكم من بعد فيديو خاص تاخذوا افكار هكا على التاويل مباشره هكا. الحيط اللي فوق منها كما شفتوا حاولت نخليه سامبل لان هنا اصلا شويه جا قريب لهم هذاك الفاز. وهنايا غادي ندخلوا على الجهه ديال البنواغ اللي مليئه هي بالافكار اللي غادي ينفعوكم بزاف. المهم هذه هي جهه البنواغ. ما عرفتش كيبان لكم الاضاءه ولا لا لان عارفه كاين شويه الشعاع وكاين الغمامه. المهم الاضاءه ما معوناش بالمره. مهم هكا البنواغ كيجي فوق منه واحد الشرجم كبير. غادي يبان لكم تما واحد الحيط. هذا الحيط هذا اللي جا فوق منه كاين تما كان عندي واحد الفراغ. عييت ما نقلب على شي فكره كيفاش نعمر هذيك الجهه. في الاخير بقيت رصيت على هاد الطاجيرات هادو. المهم غادي نقربهم لكم. هادو هما الطاجيرات اللي درت ودرتهم تقريبا نفس اللون اللي عندي في الجليج. ها نتوما هذا هو الجليج هما نفس اللون. يعني بقيت غاده حاولت نديرهم في الكري اللي كيكون مغلوق. غادي نهضروا على كل وحده. مهم تقدروا نتوما يعني هادو خاصه الطاجيرات راه كفكره للحمامات الصغيره. يعني تقدروا تجيبوا 3 فوق من بعضياتهم ديروا يعني جوج. تقدروا ديروا وينفعوكم ديروا فوق منهم سلات اللي ديروا فيهم يعني كاع داكشي اللي كيبقى عندكم مرون في الحمام تقدروا ديروا. المهم انا ما دايراهم كديكور يعني ما دايرهمش الصراحه التنظيم او باش يعطوني مساحه. ففوق من هاد الطاجيره دايره هاد السله هادي نوار دايره فوق منها هاد الفوطات هادو في البويض في النوار. ودايره هنايا هادو راه ماشي ورد عادي هادو راه صابون تاع الريحه كيتبولاو دابا خرجوا فيهم العجب وكاين فيهم في الالوان. المهم هادوك الصابون الريحه درتهم باش كيبقاو تلقوا ريحه زوينه. ومباشره حداهم بقى واحد الفراغ فدرت فيه هاد الشميعات هادو التقليديين ديال المغرب راه معروفين. وحده نيت في الاحمر والنوار والوسط دايره هاد القريعات هادو اللي كيجيو ديكوراتيف يعني كيجي فيهم الورد مجفف يعني معروفين. كاين الحمام كاين المطابخ. المهم كاين فيهم مشكلات بزاف. وفي الجهه الاخرى درت في القونت كاع يعني درت هذاك الفاز في النوار درت فيه دوك العشيبات هكاك في الاحمر. وفي هاد الجهه هادي درت هاد الفيزان هادو اللي في النوار وسط منهم هذاك الكاس اللي جا هو فيه داك الموتيف شويه تقليدي هذاك الكاس ديال الشمع. المهم هكا كيفاش كيجيو. كما قلت لكم هاد الطاجيرات البنات راه كينفعوا بزاف خاصه مثلا عندك الحمام ضيق تقدري تجيبيهم وديرهم نيشان فوق الكرسي ديال الطواليت عندك وكديري 3 تحطي فيهم كريمات الشامبوانات البابي جينيك يعني تاع الفوطات كيجيو في نفس الوقت كيعطوك يعني بلاصه تاع فين ديري الاغراض الشخصيه ديالك وكيجي حتى الديكور ديالهم زوين. غادي نجيو ننزلوا مباشره على الطاجيرات. عندي هاد البلاصه هذه ديال البنواغ شويه كبيره فكتبغي تدخلي عليها بزاف تاع الديكورات باش يلا تبان عاطيه للعين. فالمهم انا غادي نعطيكم بعض الافكار كيفاش درت ليها. غادي نجيو نبداو بهذا الطبق هذا. مهم هذا كما شفتوا الطبق هكا ديال الزاج جاو فيه هاد العويدات هكا من الجنب. هذا كنت خديته مع هذا اي هادو بجوج بوحدهم. المهم انا في الاخر كملت هادشي من راسي. المهم هاد القريعه هذه ديال الزاج دايره فيها هاد العويدات هادو. هاد العويدات هادو كتقدروا تديروا فيهم هذوك الزيوت الاساس وكيبقاو يطلقوا لكم ريحه زوينه في الحمام حتى ما تبقاو تشريو هذوك المعطرات الكيماويه. فالمهم كيجي بحال هذا هو الشكل ديالها. وهنايا درت هاد القريعه الزاج عاوتاني هذه درت فيها الخليط ديال الاعشاب دايره فيها هنايا شويه البابون شويه الورد وشويه ديال الخزامه. هادو كما كنعرفوا هاد 3 تاع الاعشاب هادو كيتستعملوا سواء لوصفات الوجه سواء للحمام. بغيتي تاخدي شي حمام بغيتي تهلاي في راسك ديري سبا فهادو خليتهم حتى في نفس الوقت كيعطيو ديكور زويون كيعطي حتى الريحه زوينه في الحمام. هنايا درت هاد القريعه هذه صراحه خديتها غير باش ندير بها الديكور ماشي باش نستعملها واللي هي الملحه ديال الحمام. عندي انا واحده اخرين ولكن هذه ما بغيتش نخسرها فخديتها خصيصا هكا باش نحطها غير ديكور هنايا واللي هي الملحه اللي كتكون خاصه بالاستحمام. المهم جا هكا هذا هو الديكور. بحال هاد الامور هادو راه كما قلت لكم تقدروا تاخذوا غير قريعه خاويه عندكم وتعمروها هكا بهاد العويدات وديروا ديكورات. يعني كاين افكار كثيره كيفاش تقدري ديري هذاك الشيء غير باشياء يعني اللي بسيطه وفي متناول. هنايا مره اخرى درت هذا البلاطو هذا اللي كما قلت لكم تقدروا تاخذوا طبسيل بلاطو قديم تصبغوه وديروا فيه اللمسه ديالكم وتخدموا به. درت هنايا في الجنب واحد القريعه تاع الزاج اللي درت فيها الصابون ديال اليد وهذه درت فيها الباث بومز هادو بزيوت الاساس كيكونوا خاصين تما هكا بالحمام. صافي هذا الشيء اللي درت في هذا الجنيب هذا وندوزو نشوفوا الجنب الاخر. فالمهم هنا البنات هذه هي الجهه الاخرى هذه حاولت ندخل فيها اللمسه المغربيه اكثر. المهم خديت اول حاجه خديت هاد السلات هادو
اللي كما شفتوا كيجيو من الكبير الصغير، وغادي نشارك معكم كل وحده شنو دايره فيها كتاخذوا افكار. المهم غادي نجيو نبداو بالسله هذه الصغيره هذه هذه عمرتها كلها بالخزامه اللي طالقه ليا ريحه غزاله في الحمام. دايره مع هاد المحكه هذه ديال الرجل، هذه ديال القنب اللي معروفه شحال هذه قديمه. هاد المحكات هادو كيكونوا فيهم اللوينات. المهم خديت هادشي كلشي غير ديكور يعني ماشي باش نستعملو. والكحول انا ما كنديرو ما والو، ولكن حمقوني هاد القريعات هادو ديال الكحل. خديت مع المروات ديالها، هادو راه فيهم اللوينات بزاف، كيديروا غير شي 10 دراهم 160 ما غاليش. وخديت مع القريعه ديال الكحل ديالها زعما باش يجي داكشي متناسق. وخديت معاهم هاد العكر الفاسي اللي فيه اللوينات بزاف. المهم خديته في الاحمر انا خصيصا باش يجي يتماشى هكا مع نفس الديكور. المهم هذا دايرته كتعرفوا دايرين شي 3 دراهم ولا. المهم هذا هو الديكور هكا حتى فكره تقدروا تاخذوا اي سله وديروا فيها هكا اللمسه المغربيه اكثر. فالسله الثانيه خديتها عمرتها هكا، تقدروا ديروا البابونج، ديروا اي اعشاب هكا تقليديه كتخدم في الحمام. المهم انا درت هذا الورد كما شفتوا مسكين مع الصباح كضرب فيه الشمس كله صفار. المهم ماشي مشكل، درت حداه هنايا هاد الخنيشه هذه عمرتها بهاد الخلطه السرغينه. المهم هاد السرغينه انا ما عرفتش علاش كتستعمل بالضبط، ولكن كيحمقوني فيها غير اللوينات ديالها والريحه اللي كتكون فيها. المهم حاولت ندخلها زعما باش تجي داكشي لمسه مغربيه. دخلت فيها هاد القريعات هادو ديال الكحول حتى هما هادو راه فيهم حجيمات بزاف، كاين الكبار والصغار. المهم انا خديت غير هادي دايره شي 60 ريال ولا شي حاجه بحال هكا. وانتم باش تعرفوا الاصاله هادو المشطط القرن معروفين هادو غنيين عن التعريف. المهم خديت وحده في الاحمر وحده في النوار كما قلت لكم باش يبقى نفس الديكور غادي نفس اللوينات. وخديت معهم هاد المرايه هادي ديال درهم اللي قديمه حتى هي خديتها هكا في الاحمر. المهم هذا الشكيلات هكا شي حاجه بغيتو تدخلوها تقليديه. هنايا خديت هاد السليله هادي ما بقات ليا، كنت معمره كان عندي الغسول، كانت عندي الحنه، كان عندي بزاف الحويجات كنت معمراهم في هاد جوج سلات. مع الوقت دابا راه تقريبا لان عامين هادي داز عليهم باش مشيت للمغرب فما بقاوش ليا، فقلت ان شاء الله نمشي ونعاود نعمر مزيان داكشي. المهم هذه السله الاخرى ها انتم لتحت دايره فيها داك هاد الوريقات هادو باش يجيو مهزوزين، وزدت عليهم هاد الباث بومبز هادو تما كما وريتكم ليها. وهادو ريضات ديال الصابون يعني ماشي ورد عادي. والسله الاخيره خديت هاد الفوطات هادو كما قلت لكم، هادو كنيتا ديال ايكيا، هادو رخاصين لان فيهم بزاف الالوان. خديت في الكريب باش هما يكونوا غير ديكور صافي، وطويتهم بهذا الشكل هذا وسديتهم بهذوك العقيقات نيت في الابيض وفي النوار. المهم حنايا باقيين كنهضروا على جهه ديال البنوه، غادي نوريكم اخر بلاصه فيها واللي هي هذه جهه الشرجم. هذه جهه الشرجم بغيت شي نخليها خاويه، فدرت هاد الديكور هذا مع دبر ضاربه الشعر مزيان ما كيبانش هادشي. المهم درت هاد الديكور هذا في النوار سامبل كما شفتوا، هذا حمقني وثقيل. المهم جاني زوين هنايا باش ما يبقاش جهه يعني ديال الشرجم تبقى خاويه. وفي حدا درت هاد الكويسات هادو في النوار هادو ديال الشمع. المهم مره يعني كتحاولي تلقي شمع هكا ديال الريحه باش يبقى ريحه زوينه في الحمام. ومره اخرى عندي هاد الفيزان هادو لان كنت خديت سيري ديال 4. المهم كما شفتوا جوج دايرهم في هذوك الطاجيرات وجوج دايرهم حدا الشرجم. صافي تقريبا كلشي وريتو لكم هنا. غادي نجي لكم من اخر البلاصه وهي مورا الباب ديال الحمام. غادي يبان لكم هنا عندي بلاصه ديال الدوش. المهم غادي نهضر لكم قبل ما نهضر لكم على المشكل اللي عندي غادي نهضر لكم. درت هاد الطابلو هذا لانه جا قريب شويه البنوه، فدرت فيه هاد البنوه. شحال وانا كنقلب على الطابلوات فاش لقيتو شحال فرحت. المهم خاصه انه جاوني صغيور جا في نفس البلاصه هذه، فدرت هذه كيجي فيها الدوش على اساس هذه، وهذه البنوه على حساس البنوه جا وسط منهم الزهر طاحت فيه نيت شامل بيناتهم. لان هذا الحيط هذا اللي فيه السلات لتحت حاولت نخليه خاوي، يعني ما حاولت لا نعمرو لا والو باش عاوتاني ما يجيش هذاك الشيء مشارج اكثر من اللازم. غادي نهضر لكم دابا على بلاصه الدوش. بلاصه الدوش كنت بغيت ندير فيها يعني بغيت ندير الزاج باش يكون كيتسد، فما خليت مشيت تقريبا شي 2 ولا 3 المحلات باش عطيتهم التصاور باش يشوفوا لي هاد القضيه. فكيقولوا لي الا بغيتي ديري الزاج خاصك تريبي هاد الرخامه هادي. وانا صراحه ما عنديش مع داك الاصلاحات تاع الترياب وهدمي هادي وهرسي هادي. فكان الا بغيت نديرها خاصني نهرس هاد الرخامه كامله نحيدها وتيلصقوا لي الدجاج وعاود يشوفوا لي رخامه اخرى. يعني واحد الروينه ما نعاودش لكم. ففضلت يعني قلت مؤقتا ما قادره على اصلاحات والروينه وديك التماره تاع التراب وداك الشيء، فدرت غير هكا خاميه او ريدو عادي تا هو اللي جا فيه اللوينات اللي داخلين في الرخام، يعني جا بيض والكري والنوار، يعني اللوينات اللي عندي في الحمام
صافي قلت نخليه مؤقتا حتى نشوف نيت شي يكون يكون المورال مزيان ونكون مرتاحه مزيان، عاد نفكر هكا نشوف شي اصلاحات اللي ما نديرهاش غير في الحمام، تنشوف شي اصلاحات اللي عندي حتى في الدار باش نحيد الروينه كلها في خطره واحده.